محمد. حبيبي. احنا منتظرين اللعبة بين الريال وباريس. ايش تتوقع؟ ذيك اللعبة غلبتك وهاي اللعبة هم راح اغلبك. عشا كلام زلم. كلام زلم. باريس يفوز. باريس، انا اقول الريال. الاول 1-0 الباريس، لازم جول 3 يلا نصعد. بس هي هاي الطوبه فوز وخسارة، واحنا هواي عندنا نقص لواعب، صح لو غلط؟ انت ضايج على اللعبة لو ضايجين راح تدفع العيشة. ولا والله على اللعبة. والله كلش احب الريال. انا ما اريد اكب وجوهها. ما اضوج انا والله. اي بس اذا على العشاء والهاي انا ادفعها. لا يا عشتين. ان شاء الله نعوض بالشوط الثاني بركة الله واهل البيت. والله عندنا هواي نقص لواعب. 2-1 2-1. يلا بعد جول، خلينا نفوز بعد جول. 3-3. بويا انقلبت بويا. ها اخوي، ها على الحساب، يلا على الحساب كله. والله ايش قد الحساب؟ والله على الحساب 50,000. قوية. ها 50، لا ماكل ولا اشارب. الله يبارك فيك. اسمع داي.